مرحبا، هذا الفيديو الثاني المتعلق بالنصائح للمرأة الحامل. فمثل ما وضحت لكم بالفيديو الأول، التدريبات جدا مهمة لصحة المرأة والجنين. تمارين المقاومة لها أهمية خاصة خصوصا بالست أشهر الأولى من الحمل، لأنها حتساعد على حماية المرأة من تعقيدات ومشاكل هي في غنى عنها، مثل مشاكل العمود الفقري، مشاكل الهيكل العظمي، مثل أوجاع الظهر، أوجاع الركبتين، زيادة الوزن. لكن أيضا التمارين هذه راح تساعدها على الإنجاب بطريقة أسهل، وأيضا الشفاء بصورة أسرع من إذا ما كانت تمارس هذه التمارين. لكن كيف يجب أن تمارس المرأة مثل هذه التمارين؟ أولا، احرصي على أن تكون تمارين خفيفة أو متوسطة الكثافة. ثانيا، احرصي على أن تمارسين 8 إلى 10 تمارين بكل تدريب. ثالثا، احرصي على أن تكررين هذه التدريبات مرة أو مرتين بالأسبوع. وآخر نصيحة بالنسبة لتدريبات المقاومة هو أن تمارسين تمارين مد العضلات قبل وبعد كل تدريب. أحب أن أنبه بكل فيديو على عدم إجهاد جسمك بشكل يفوق عن حده، فحتى تمارين مد العضلات لازم تكون خفيفة بما فيه الكفاية حتى تتجنبين الإصابة. وإن كنت رياضية قبل الحمل فيفضل أن تمارسين تمارين أنت كنت معتادة عليها قبل الحمل. أيضا من المهم جدا ممارسة الكولينج داون والورمينج اب والكولينج داون لمدة 10 دقائق على الأقل قبل وبعد التمرين. وأيضا النصيحة الأخيرة هو أنه تتجنبين ممارسة نفس تمارين المقاومة لمدة يومين متتالية. فشنو نقصد بهذا الشيء؟ مثلا تمارسين تمارين المقاومة يوم الاثنين ويوم السبت مثلا، لكن يوم الثلاثاء راح تمارسين السباحة، الأربعاء راح تمارسين رياضة المشي، الخميس راح تمارسين مثلا البايسكل الثابت، الجمعة راح ترجعين تمشين، السبت مقاومة من جديد، وتختمين الأسبوع برياضة المشي من جديد يوم الأحد. أما بالنسبة للنساء اللي ما كانوا يمارسون الرياضة قبل الحمل ويحبون أن يحسنون من صحتهم والاهتمام بصحة الجنين، فيمكنهم أيضا ممارسة الرياضة، لكن من المهم أن يبلشون بالرياضة خفيفة إلى متوسطة الكثافة 3 إلى 4 مرات في الأسبوع، وما يزيد وقت الرياضة عن 15 دقيقة باليوم الواحد، وشوية شوية على مر الأسابيع يزيدوها إلى أن توصل لمدة نص ساعة 4 مرات بالأسبوع. أما بالنسبة للنساء اللي كانوا معتادين على الرياضة قبل الحمل فيمكنهم الاستمرار بالرياضة المتوسطة إلى عالية الكثافة ولمدة لا تقل عن النصف ساعة يوميا. النساء اللي كانوا معتادين على الركض قبل الحمل فيمكنهم أيضا الاستمرار بالركض، لكن من المهم أن يخففون الكثافة بقليل. أما بالنسبة لتمارين تقوية عضلات الحوض فهذه جدا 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 مهمة، يمكن أصلا أهم أنواع التمارين اللي يجب ممارستها قبل، خلال وبعد فترة الحمل. وكل ما زادت كثافتها كل ما زادت فائدة هذه التمارين. وأكيد حنتطرق هذه التمارين بالفيديوهات القادمة بعد ما أشرح لكم تفاصيل أكثر عن أهمية الرياضة وتأثيرها على صحة المرأة الحامل. أحد الأسئلة اللي يطرح علينا بشكل مكثف هو ضيق التنفس. هواي من النساء يظل بالهم إنه ليش يصير عندهم ضيق تنفس خلال أي نوع من أنواع الحركة. أحب أن أطمنكم وأقول لكم إنه 60 إلى 70% من النساء الحوامل يصير عندهم ضيق تنفس، وهذا الشيء مو أكثر من طبيعي. زيادة الضغط على الحجاب الحاجز والرئتين بسبب كبر حجم الجنين. فمن المهم أن تناقشين هذه الأعراض مع الطبيب المشرف على الحمل، وإن تأكدتي أنه هذا الشيء جدا طبيعي فمن الممكن أن تمارسين شغلات بسيطة لتقليل هذه الأعراض، مثل
تقليل سرعة المشي أو سرعة السباحة أو سرعة أي نوع رياضة اللي تمارسيها، أخذ استراحة بين تدريب وآخر، أو زيادة فترات الاستراحة اللي تاخذيها، ممارسة تمارين التنفس العميق، وأهم شيء التنفس الصحيح خلال ممارسة تمارين المقاومة. زين، فشنو اللي أقصده بالتنفس العميق؟ راح أشرح لكم هذه الطريقة واللي هي كلش بسيطة لكن كلش مهمة، حتساعدكم على التنفس بشكل صحيح أكثر. فأريدكم تحطون إيديناتكم على بطنكم وتاخذون نفس عميق من الخشم، تلزموه لمدة ثانية وتتنفسون يعني الشهيق والزفير يكون من الحلق. فنرجع نعيد تنفس، ليش نخلي ايدنا على بطننا؟ نخلي ايدنا على بطننا لانه نريد نستعمل الرئة بالكامل ومو بس التنفس السطحي اللي هو هيك يصير. راح تشوفون بس الصدر يصعد وينزل، بينما التنفس العميق البطن راح تصعد وتنزل، فده تستعملون الرئة بالكامل. فأرجع مرة واحدة، مرة أخيرة أعيد لكم هذا الشيء. اوكي، طبعا هذه تمارين التنفس العميق مو بس مهمة للمرأة الحامل، لكن لأشخاص عديدين عندهم مثلا هسه مسوين عملية، عندهم أوجاع خلال التنفس، عندهم مشاكل بالرئة مثل COPD أو infections أو هيك شغلات. فهذه ما راح أركز على هذه الحالات، بدي أركز على المرأة الحامل وشلون تقدر تحسن من التنفس خلال ممارستها للرياضة. طبعا أتمنى أن تكونون استفادتوا من المعلومات اللي قدمت لكم إياها اليوم، وخليكم متابعينا لأنه بالفيديوهات القادمة راح نقدم لكم أني والدكتورة ورد النجم معلومات أكثر عن هذا الموضوع، مثل كيفية منع زيادة الوزن المفرطة خلال الحمل، شنو هي زيادة الوزن الطبيعية خلال فترة الحمل، الغذاء اللي يحسن من صحة المرأة والجنين، تمارين لمنع مشاكل مختلفة، تمارين تقوية عضلات الحوض، والكثير غيرها من المواضيع المهمة واللي تخص المرأة الحامل. فخليكم ويانا.